السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو واحد إكزرسيس بسيط بالنسبة للكورون ألتيرناتيف سينوسويدال على الموقع www.exomaroc.com. ألوغ اشنو كيقول لنا إكزرسيس؟ كيقول لنا عندنا واحد السيركوي. ألوغ هاد السيركوي هذا مناش كيتكون من واحد سورس دو كورون. هاد لا كورون هادي سماوها إي إس. هاد إي إس كتساوي لنا 4 كوس 10 تي ناقص 20 دوغري. الوغ واش عطينا اخر؟ عطينا واحد ريزيستونس 5 اوم، وعطينا واحد كوندنساتور وواحد ريزيستونس اخرى او بوبين صافي. الوغ لي اكزرسيس الاول شنو كيقول؟ السؤال الاول كيقول لنا دوني لو ريبريزونطاسيون فاسوريال دو إيليمون دو سيركل. سي بيان، يعني غادي نجبدو البريزونطاسيون فاسوريال، يعني نكتبوها على شكل بريزونطاسيون فاسوريال، يعني نوتاسيون كومبلكس صافي، على شكل نوتاسيون كومبلكس. شي راه شرحنا في الكور، اللي ما شافش الكور يمشي يراجعو. دونك سي بيان. السؤال الثاني كالكولي لو كورون اي دو تي دو سيركوي اون برونش اللي عاطينا. البرونش هو هاد البرونش هذا، يعني اي دو تي اللي داخل في هنايا. اي دو تي هي لو كورون اللي داخله لهاد البرونش اللي عندنا 20 ميلي هنري، يعني اللي داخله في البوبي. دونك سي بيان. دابا فهمنا لي كيستيون. الوغ دابا كيستيون 1 اشنو قالنا؟ اول حاجه نجبدو لي دوني اللي عاطينا هو لي دوني اللي عاطيهم لنا في التمرين. اشنو عاطينا؟ اي اس دو تي كتساوي لنا 4. شكون 4؟ 4 هو هي اي ماكس، هادشي راه شرحنا. دونك نسميوها اي ونسميوها اي ماكس. اي ماكس سي اشنو كتساوي لنا؟ اي ماكس كتساوي لنا 4. سي تري بيان. دونك حنا جبدنا اي ماكس 100. شكون هي؟ هي اوميغا. اوميغا كتساوي لنا 100. 100 راديان بار سكوند. شي خاص يكون مضبوط. دونك اشنو عندنا؟ الزاويه في نسميوها في اي اس. في اي اس كتساوي لنا موان 20 دوغري. سي تري. الوغ هذه الوحده ديالها بال اوب. الوغ هنايا سي تري. الوغ نبداو دابا ليكزارسيس ديالنا. دونك غادي نجبدو زد ار، نجبدو بعدا زد ديال هادو النوتاسيون كومبلكس ديال هاد العناصر اللي عندنا اللي قلنا في التمرين. زد نسميو هذا زد ار 1 صافي. زد ار 1 هو هذا، لان عندنا جوج ار نسميو هذا ار 1 وهذا ار 2. زد ار 1 شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 5. علاش كيساوي لنا 5؟ قلنا انه في سيركوي كونتيني ولا في نوتاسيون كومبلكس بالنسبه للريزيستونس زد ار كتساوي لنا ار صافي، كتساوي لنا ار يعني ما كتبدلش. سي تري بيان. الوغ دابا زد ان زد سي عفوا زد سي شحال كتساوي؟ ماشي كتساوي لنا 1 ملي فرد، ماشي تحط 1 ملي فرد دونك غلطه. لا، زد سي كتساوي لنا كنعرفو انها كتساوي 1 على جي اوميغا سي. ياك إذا طلعنا الجي الفوق شحال تعطينا؟ موان جي اوميغا سي. سي تري بيان. الوغ شو معايا، حنا نخدمو بهاد الرموز العاديين. اشنو قلنا؟ قلنا انه كاين اللي كيرمز للزد سي بهاد القيمه، وكيقولك ان لا موديل ديال هادشي راه شحنا في الكود. حنا كنشوفو اللي ما شافش الكود يتبع معنا. كاين البروف اللي كيرمز للزد سي بهاد القيمه، وكيقولك لا موديل ديالها هو اكس سي، ياك كيساوي 1 على اوميغا سي. الا كان كيخدم البروف ديالك هكا خدمت هكا. شوف كاين لي بروف اللي كيخدم بهكا زد سي وكيحط لك شرطه هنايا كتساوي لنا 1 على جي اوميغا سي. راه المهم ماشي، وكيقولك ان لا موديل ديال هذا كيسميه زد سي عاديه صافي، وكتساوي لنا 1 اوميغا سي. دونك راه كاين الفرق ما بين هاد الكتابه وهاد الكتابه. علاش؟ لان زد سي هنا كتساوي 1 اوميغا سي، وهنا زد سي كتساوي 1 جي اوميغا سي. دونك انت على حساب لي بروف اشنو كيخدم لك صافي. حنا نخدمو بهاد الفوقاني صافي. سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارت. المهم اللي كنتابع معنا كور غادي يفهم هاد القضيه هادي اللي كنشرح دابا. اللي ما تبعش دونك راه ما غاديش يفهم هاد القضيه. دونك اصلا خاصك تراجع الكور عاد انك تخدم لي زيكزارسيس. الوغ هنايا دابا نحطو لو ابليكاسيون نيميريك موان هنايا جي
دونك سي بيان اوميغا شحال كتساوي لنا 100 نحطو هنايا 100 دونك سي بيان فوا سي كي راه سي هو اللي عطينا الكاباسيتي كتساوي 1 ملي فاراد دونك حنايا خاصنا نحولوها لفاراد دونك غنضربوها في 10 أس ناقص 3 يعني 1 ملي فاراد غنضربوها في 10 أس ناقص 3 شحال تساوي لنا دونك سي بيان 1 في 10 أس ناقص 3 هي 10 أس ناقص 3 1 في 10 أس ناقص 3 في 100 هي 10 أس ناقص 1 10 أس ناقص 1 إذا طلعنا الفوق هي 10 يعني كتساوي لنا وهذه الموان يعني موان 10 جي سي بيان يعني زد سي شحال كيساوي لنا موان 10 جي سي تري بيان الوغ دابا نشوفو زد ار 2 زد ار 2 شحال كتساوي لنا زد ار 2 كتساوي لنا جوج اون ديريكتومون صافي دابا نشوفو زد ال زد ال زد ال شحال كتساوي لنا زد ال كتساوي لنا جي اوميغا ال شي خاصو يكون محفوظ صافي جي كتبقى جي اوميغا كتساوي لنا 100 ال كواسا ال هي 20 ملي هنري الا بغينا نحولوها لهنري نضربو في 10 أس ناقص 3 يعني 20 في 10 أس ناقص 3 دونك هنايا 10 أس ناقص 3 في 100 شحال تعطيك 10 أس ناقص 1 10 أس ناقص 1 في جوج هي في 20 هي جوج دونك تعطينا جوج صافي سي تري بيان دونك هنايا زد ال شحال عطاتنا 10 جوج جي صافي فحنا جبنا نوطاسيون كومبلكس ديالنا صافي دونك تقدر تجي للبروف صافي وتكتب له هاد العناصر هادو هنايا صافي وهادي هي النوطاسيون هادي هي لي ريبريزونطاسيون هادي صافي تقدر تجي تحط له هادي تحطها له 5 وهادي تحطها له كتساوي ناقص 10 جي وهذيك اكسيتيرا راه صحيح هاد الكيستيون الاول دونك وهاد اي سي دو تي غنكتبوها بحال هكا كتساوي لنا اي سي صافي كتساوي هذه الكتابه ديالها اش غنكتبو اي ماكس دو سي هي 4 ياك وكنديرو نحلو التعبير ديالنا اما هاد الكتابه ولا هاد الكتابه راه بحال وكنحطو الزاويه ديالنا هي ناقص 20 صافي سي بيان دونك هذا هو ريبريزونطاسيون اللي عندنا بنوطاسيون كومبلكس يعني كل حاجه حولناها دونك ثاني الكيستيون جاوج قال كالكولي اي يعني خاصنا نكالكوليو هاد اي هذه دونك حنا نكملوا السؤال الاول ونحاولوا ان نلخصوه باش نقدروا نحسبوا اي في السؤال الجاوج دونك نقادو للبروف هاد السيركوي هذا كنديرو له دونك عطينا هنا اون باراليل نردوه ار ايكيفالون وهذا عندنا اون سيري نحولوهم سي سامبلومون دونك سي بيان الوغ اش غنديرو دونك اشنو عندنا غنحسبو زد شنو هي زد ايكيليبر شنو هو زد ايكيليبر اش كتساوي زد ار 1 اون باراليل مع اش مع زد سي ياك بعدا هادو اون باراليل علاش اون باراليل شوف اللي ما فاهمش هاد اون باراليل اكسيتيرا يمشي راجع لي كور حاطينهم في لاشين دونك داكشي شارحينو بروفيسيون جوج شروط باش كنقول اون باراليل وهي انهم كيكونوا عندهم نفس الطونسيون سي تري بيان ثاني حاجه كيكونوا كيتلاقاو في النو الاولى وكيتلاقاو في النو الجوجه دونك هذه كيطبق عليها جوج الشروط دونك هادو راه اون باراليل سي تري بيان يعني شحال كتساوي لنا الا بغينا نحسبوهم كتساوي لنا زد ار 1 فوا زد سي مقسومه على زد ار 1 بلس زد سي صافي شحال كتساوي دابا ابليكاسيون نيميريك زد ار راه زد ار كتساوي لنا 5 فوا اش فوا زد سي فوا ناقص 10 جي صافي دونك مقسومه على 5 ناقص 10 جي صافي دونك هنايا خاصنا نكتبوا هاد زد ايكيليبر باش نحطوا له لا ريبريزونطاسيون فاسوريال خاصنا نقادوها له مزيان فهمتي خاصنا هاد نحيدو هاد التحت هذا دونك باش نحيدو هاد التحت هذا اش غنديرو غنضربو النومبر كونجيغي دونك غنضربو هنايا في النومبر كونجيغي دونك هذا غنضربوه في النومبر كونجيغي هو 5 زائد 10 جي ياك بعدا الا ضربنا هنا 5 زائد 10 جي حتى الفوق خاصنا نضربو في 5 زائد 10 جي سي الوغ هنايا شحال كتساوي لنا زد
إيكيليبر كتساوي لنا هنا لتحت 25 ياك بعدا كنديرو 5 أو كاري ناقص 10 جي أو كاري صافي 10 جي أو كاري شحال كتساوي ناقص 100 ياك بعدا لأن جي أو كاري كتساوي ناقص وهادي 100 دونك هنا الناقص مع الناقص لأن غادي تكون عندنا ناقص هي زائد 100 دونك هادشي نتوما راكم فاهمين الحسابات سامبلو ماشي شي حاجة فيها خبز 5 في هادي هي ناقص 50 جي 5 في 10 عاملة 5 بلس 10 جي ها كتساوي شحال هادي هي 125 دونك هنا نعملو ب5 إلا عملنا هنا ب5 شحال غتبقى إلا عملنا ب5 هنا غتبقى 1 زائد هاد 10 نعملو ب5 تبقى 2 جي ياك عملنا ب5 هنا عملنا بها 5 ب 50 شحال 5 في 0 5 في 5 25 صافي وهنا ناقص دونك هنايا نديرو هكا ومنساوش الجي صافي دونك هنايا نقدرو نختزلو 125 ومع 125 في جوج هي 225 ياك غتبقى لنا جوج هي تبقى لنا ناقص جوج جي عاملة 1 زائد جوج جي دونك هادشي هي حسابات دونك راه ساهل زيد إيكيليبر دونك غنشرو هادي شحال غتعطينا ناقص جوج جي هادي في هادي يعني ناقص 4 جي أو كاري جي أو كاري هي ناقص 1 ياك هي ناقص 1 غتعطينا هنا زائد دونك كتساوي لنا 4 ناقص جوج جي صافي شوف 4 ناقص جوج جي سي تخي بيان يعني زيد إيكيليبر كتساوي 4 ناقص جوج جي صافي سي تخي بيان تقدر تكتبهم على هاد الشكل على شكل كومبلكس وعلى شكل نوطاسيون كومبلكس يعني حسبوا حتى حنا نكتبوهم على شكل نوطاسيون كومبلكس على هاد الشكل هذا يدوزي باش نكتبوا كلشي على هاد الشكل هذا صافي باش نكتبوهم على هاد الشكل خاصنا نحسبوا لا موديلي ديال هذا لا موديلي ديال هذا سميوه زيد إيكيليبر اش كيساوي لو غاسين ديال 4 أو كاري ناقص جوج أو كاري شحال كيساوي الوغ لو كالكول الوغ ناقص 4 أو كاري ناقص جوج أو كاري شحال كيساوي 4.47 غتعطينا 4.47 سي تري بيان يعني هادي كتساوي لنا 4.47 ونحلو القوس ديالنا دابا نجبدو الفا اي الفا نجبدو الفا ديال إيكيليبر شحال كتساوي ارك طونجونت ديال اش ارك طونجونت ديال البارتي ايماجينير يعني ناقص جوج مقسومة على البارتي غير 4 دونك نحسبوها ارك طونجونت ديال هنا هي غتعطينا ناقص تساوي لنا ناقص 26 فاصلة 6 دونك يعني هنا غتعطينا ناقص 26 فاصلة 6 صافي الوغ هادشي راه شرحناه كيفاش كنجبدو اكسيتيرا دونك نحيو هادشي كامل حنا جبدنا زيد إيكيليبر ياك بعدا هادشي كلشي مضبوط اوكي سي بيان دابا نحسبو زيد إيكيليبر 2 صافي زيد إيكيليبر 2 هو ان هادي وهادي اون سيري يعني زيد ار 2 بلس زيد ار اون سيري صافي الوغ شحال كتساوي لنا زيد ار 2 كتساوي لنا جوج زائد زيد ال كتساوي لنا جوج جي دونك هنا زيد إيكيليبر جوج شحال كتساوي لنا جوج زائد جوج جي كتساوي لنا ديما في ليكزامبل حطوا هاد العناصر هادو صافي باش في اخر التمرين كتحطوا هادي وحيت بغيت تحسبوا كذا كتحسبوا هادو بجي باش تحسبوهم دونك باش يجي ساهل صافي الا كان الجمع سي بيان الوغ هنايا شنو قلنا جوج زائد
جوج جي. دونك هادي نقدروا نحولوها لهاد الكتابه هادي نوطاسيون، يعني نحسبوا زد ايكيليبر 2 نحسبوا له لا موديل ديالو هو الجي ديال جوج او كاري زائد جوج او كاري كتساوي جي ديال 4 زائد 4 8. دونك جي 8 كتساوي لنا 2.82 صافي. الوغ نحسبوا الزاويه هي ارك طونجون ديال اش ديال البارتي ايماجينير جوج على بارتي هي جوج. دونك ارك طونجون واحد شحال هي 45 درجه صافي. نعاود نتاكدوا وي صافي. يعني هنايا اش كتبوها غنكتبوها على شكل جوج فاصلة 82 على 100 صافي. الوغ سيدي دابا نقدروا نكتبوا له نوطاسيون. دابا خدمنا ليكزارسيس الاول كامل، دابا نحطوا له ليكزارسيس حطيناه كامل. دابا نرسموا له لي دوني ديالنا. دونك نرسموا له الشكل ديالنا. شوف معايا، شوف هادو بالنسبه لي كونتيني، هذا بالنسبه لو كورون كونتيني كيكون على هذا الشكل، حيت كنحولوا لو كونتيني الياتوار التيرناتيف كيولي بحال هذا الشكل. هذا كيولي الشكل ديالو هكا كنديرو سيدي. وقلنا هذا شحال كيساوي، هذا سميناه اي سي، ياك سميناه اي سي. كتبان لكم هذه اي سي سيدي، كتبان سميناه اي سي. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي 4 الزاويه صافي. هادو وهذا جمعناهم صافي، درنا واحد زيد ايكيليبر ايكيفالون ولا ايكيليبر. دونك هنا بصح انا كنقول ايكيليبر راه ايكيفالون ايكيفالون. دونك انا شي مره كنتلف، دونك انا نعتذر، هادي راه ايكيفالون كتيكيفالي واحد الحاجه. دونك عندك واحد جوج حاجات غادي ايكيفالي كندير لها واحد ايكيفالون بواحد حاجه اخرى. دونك هادي راه ايكيفالون. دونك ما عرفتش كنقول ايكيليبر. دونك ايكيفالون عفوا الا كنت كنقول ايكيليبر ما عرفتش عقلاني. دونك هادي ايكيفالون كتيكيفالي لنا، ياك كتيكيفالي لنا 4 فاصلة 47 نعطي فيغول ياك. وقلنا ان هادي اون سيري يعني كتيكيفالي لنا هاد القيمه هادي، ياك كتيكيفالي لنا هاد القيمه هادي ديال 2.82 هنايا 45 ايكيفالون. دونك سي بيان. المهم هادي راه زيد ايكيفالون 1 زيد ايكيفالون 2 ماشي ايكيليبر. هاي تلفنا صافي هذا سي بيان. الوغ نخدمو لي كيسيون 2. لي كيسيون 2 شكون كيقول لك؟ كالكولي، شو معايا، كالكولي لو كورون اي دو تي، ياك لو كورون دو اي دو تي اللي كاين دون لا برونش اللي كاين في 20 ملي هاي اللي كاين هنايا في هاد لا برونش هادي، ياك. الوغ حنا غادي نكالكوليو اي ان هنايا. الوغ شنو عندنا؟ ركز معايا، شو معايا هادي وهادي مالهم اون سيري. دونك جمعناهم. دونك حيت بما ان هادو اون سيري راه هاد اي دو تي هو اللي كيمر هنايا، اي دو تي صافي. يعني حيت جمعناهم هذا عطانا، يعني الا درنا اون سيري كيبقى اي دو تي ما كيتبدلش. دونك هنايا ما غاديش يتبدل لنا، يعني هادي نسميوها اي كبيره. هادي هي هادي اي دو تي بالنسبه لو كورون كونتيني، وهادي اي كبيره بالنسبه لو كورون التيرناتيف صافي اللي كنرسمو هنا اي كبيره. سي تري بيان. دونك غنجبدو اي كبيره ونحولوها لاي دو تي. سي تري بيان. اشنو كنلاحظوا ان عندنا هنايا عندنا اي دو، هنايا اي كبيره اي سي كبيره اللي عندنا هي اي سي كبيره كتساوي 4 الزاويه ناقص 20. اي سي حتى هي ما تبدلش لان ما قسناهاش صافي. دونك هنايا نقدروا نديرو الا بغينا نجبدو لا كورون اي، نقدروا نديرو لا ديفيزور دو كورون. ديفيزور دو كورون خليو ليها. ديفيزور دو كورون اش كيقول لنا؟ ديفيزور كيقول لنا عندنا جوج شروط. عندنا الشروط خاصو يكون لو كورون كما من داك اللي بغينا نحسبو، خاصو يكون اون باراليل صافي. خاصو يكون
اون باري يعني تحقق الشرط، يعني ان اي اللي بغينا نحسبو اي كبير اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اي اس فوا اش. شو معايا؟ فوا ماشي هذا اللي داخل فيه اي، داك الاخر، داك اللي قلنا اون باري هذا ياك، هادشي راه شارحينو في هذاك في الكود ديال هذاك لاباز ديال الالكترونيك صافي. دونك هنا مقسومه على اش؟ هذا زائد هذا ياك، بعدا 4.44 ناقص لا زائد جوج فوا لا خمسة. شوفوا كي كنضرب نقدروا نحسبوا هذه عادي، ولكن حيت كاينه جاي خاصنا نحولوها لنومبر كومبلكس باش اننا نحسبوهم صافي. هادشي راه شرحناه في ليكول، قلنا ان الضرب القسمه اكسيتيرا ساهلين نحسبوهم الا كان على هذا الشكل الكتابه هذا النوتاسيون كومبلكس، ولكن حيت عندنا هنايا الزائد، هذه زائد هذه خاصنا نحولوها لهاد كومبلكس صافي، نومبر كومبلكس ونحسبوها عادي، ونحسبوها عاوتاني ونردوها كما هي ونقدروا نحسبوهم صافي. صافي الوغ نحيو هادشي ونخليو باش نحسبو هادشي اللي هاد لي دوني. صافي شو معايا غنحسبو غير هاد البارتي التحتانية. شو معايا 4.47 الزاوية ديال 26.6 راه هي هادي صافي. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 4.22 صافي. هادي هي هادي ياك، بعدا بشوية علينا زائد هاد القيمة هادي هي هادي اللي عندنا هنا، هي هادي صافي، هي زائد جوج تابع. فهمتو شنو درنا؟ حولناهم للكومبلكس صافي. علاش؟ لان عندنا جمع، الا كان عندنا جمع امبوسيبل انك تحسب هذه اون ديريكتوم، يعني الا كان الضرب ولا القسمه تقدر تحسبهم، ولكن الا كان الجمع خاصك تحولهم بحال هكا صافي. داكشي علاش كتبت ديما قلت لكم بقات تشلو هذه صافي. دونك شحال كتساوي لنا هذه؟ دونك هذه غتمشي مع هذه، جوج بلس 4 هي شحال؟ 6 تمام. دابا عندنا 6 كنديرو نحولوها هاد الكتابه هذه صافي، نوطاسيون كومبلكس نديرو 6. شكون هي لا موديلي ديال 6؟ شكون هي لا موديلي ديال 6؟ هي 6 نيت. دونك شكون هي الزاويه اللي عندنا؟ الزاويه ديال هذه شكون هي؟ هي 0 صافي. الا بغينا نحولوا هذه الكتابه، الا كان عندنا النومبر غير كتساوي لنا 6 0، عقلوا عليها 6 0 صفر. يعني هذا تحت كامل غادي يولي لنا الكتابه ديالو 6 6 0. الوغ نشوفو 6 0 6 والزاويه ديالو هي 0 صافي، يعني 6 والزاويه ديال هذا هو 0 صافي. الوغ نحيو هذا ونكتبو دابا الحل ديالنا بشويه يعني. الوغ شنو قلنا؟ قلنا ان اي الوغ شحال كتساوي لنا؟ اي اس كوا سا اي اس هي هذه ياك، هي 4 والزاويه شحال؟ ناقص 20 فوا اش. دونك شوف معايا دابا الا كان عندنا قسمه اشنو كنديرو؟ كنديرو الزاويه، كنديرو هاد الزاويه ناقص 0 ياك، هاد الزاويه ناقص 0 كتبقى هي، وهادي مقسومه على هادي عاد صافي فوا، يعني عطاتينا 4.44 مقسومه على 6. هادي حيت يكون القسمه والضرب كنحسبوها عادي سامبلومون. واحد الزاويه اللي عندنا شكون هي؟ الزاويه هي ناقص ناقص 0 هي هادي، عندنا هنا ناقص 0 تبقى لنا هاد القيمه هادي صافي. شوف دابا اش عندنا الضرب. الا عندنا الضرب اش كنديرو هادي في هادي وهادي زائد هادي، كاين ولا ما كاينش؟ دونك اي كتساوي لنا هادي في هادي، يعني 4 في 4.47 مقسومه على 6 ياك، والزاويه اللي عطاتينا شكون هي هادي ناقص 20 زائد ناقص هي ناقص 26.6 صافي. هادشي عارفين درناه، قلنا حيت يكون الضرب ولا الجمع شي سامبل، حيت يكون الضرب ولا قسمه ساهل نحسبهم، ولكن حيت يكون عندنا الجمع خاصنا نحولوا لهاد الكتابه عاد نقدروا نحسبوها صافي. يعني شحال كتساوي؟ الوغ ناخذ الكالكول
نحسبو عادي. دونك نديرو 4 في 4.47 مقسومة على 6 تعطينا صفر 2.98. غتعطيني 2.98. تري تري بيان 2.98. الوغ غادي نحلو هذا. يلا شوف 20 مع هادي غتعطينا ناقص جوج وجوج هي 4 6.6. يعني اي كتساوي لنا هاد القيمة. الوغ هذا حنا حسبنا اي، ولكن قال كالكولي اي دو تي، فحنا حسبنا اي بالنسبة للنوطاسيون كومبلكس. دابا هادي خاصنا نحولوها لهاد الكتابة. دونك يعني ان اي، دونك سامبلومون هاد الكتابة نحولوها عادي سامبلومون اي دو تي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هادي راه اي اس باش نعرفو، كتساوي لنا هذا 2.98 ياك كوس اوميغا هي 100 تي ياك ناقص الزاوية اللي عندنا هي ناقص 46. حنا جبدنا حنا حسبنا. ها كيستيون نيميرو 2 سالينا. الوغ سي بيان، الوغ هادشي دابا سالينا وضبطنا. دونك سي بيان. الوغ نتمنىكم حطوا موفق في الدراسة ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هاد لي زيكزيرسيس مزيان. يعني انه عطينا واحد السيركوي هادو كتابة عادية، يعني كتابة هذاك الكتابة كونتيني كما كنقولوا لها، وحولناها لنوطاسيون كومبلكس على هاد الكتابة هادو كذا اكسيتيرا. داكشي خدمنا في التمرين الاول والتمرين الجاي، وحسبنا اي دو تي سي سامبلومون. باش نحسبوا هاد اي دو تي ضروري خاصنا نديرو نجمعو هادي اون سيري وهادو اون باراليل باش نديرو ديفيزور دو كورون. داكشي درنا. دونك نتمنىكم واحد الموفق في الدراسة ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.